طبعا هذا اول فيديو لي، ان شاء الله اتمنى منكم الدعم. طبعا اعتذر لان في فد اخطاء، بس ان شاء الله نشكر معدات وتكبر قناتنا، ونرجو منكم اللايك والاشتراك. شكرا جزيلا. السلام عليكم شباب. اليوم اخبارنا عن المنتخب العراقي وما المستجدات الجديدة في المنتخب العراقي، وما مشروعنا للتأهل لكأس العالم 2026، وما الجديد من اخبار. أخبار المنتخب العراقي. الخبر الأول: الاتحاد العراقي يرسل دعوة للمنتخب الجزائري لخوض مباراة ودية في البصرة. والمنتخب الجزائري منتخب متطور جدا، إذا لم نراه في كأس العالم تراه يصارع من أجل أخذ الأول في كأس القارة. خبرنا عن لاعبنا همام طارق: نادي معيذر يقدم اعتذارا وشكرا لهمام طارق، ويفك العقد بالتراضي، والجوية يقدم عرضا لهمام طارق. وأيضا عائلة إيمارشير تخاطب الاتحاد وتقول: ولدنا مستعد لخدمة بلده العراق. وأيضا لاعب منتخبنا مصطفى سعدون يصرح ويقول: أفضل لاعب عراقي محترف بشار رسن، وأفضل وسط عراقي أمجد عطوان، وأفضل مهاجم أيمن حسين. لماذا هذه المحاربة للاعبين المحترفين؟ هل نسيتم كيفن يعقوب أحد أفضل نجوم الدوري الدنماركي وغيره من اللاعبين، وأغلى قيمة تسويقية للمنتخب العراقي؟ عاجل ورسميا: تأهل المنتخب العراقي لكأس العالم، لأن أصبح 8 منتخبات تتأهل من القارة الآسيوية، والتاسع يلعب مع القارة الأخيرة. وستكون الحظوظ للمنتخب العراقي كبيرة جدا، وكاساس يفضل أن تكون تصفيات مباراة الإياب جميعها في البصرة. رسميا حسب محللين وخبراء، اللاعب إبراهيم بايش أفضل لاعب في الدوري العراقي. وأيضا كاساس يضع موهبة نادي ستوك سيتي الإنجليزي علي حيدر ضمن اهتماماته المهمة. وللعلم علي حيدر عمره 17 سنة، وسيكون إضافة كبيرة للمنتخب وله مستقبل زهير. إلى هنا تنتهي تغطيتنا. شكرا على المشاهدة.